متدين أردني لكنه يقول تربيت على حب مصر، إلا أنه حين يعلن عن نفسه يقول سلالتي الريح وعنواني المطر. بدأ حياته بالشغب أما عن النهاية فيقول سأمضي إلى العمل. موسى حوار. أكتب مأخوذا بصورة النقوش الفرعونية، عتيقا مثل فسيفساء مادبا، متأهبا كما جيش كسرى. كسرى كاف وسين أعمى يرى في خرس العتمة قمرا مخفوقا بالطين، راء وسين ويد تعبث بالأفلاك بقرى الصعيد بتاريخ الأسى وتاريخ الحبيب. ياء وسين غادرني الحلم فتى وغادرني اليقين، سيف وصلاة كلما شبت الحرب تذكرت أن لا إله إلا الله، أوشك الرمل أن يطمر حصاني وأن أنسى الصلاة، صليت وحدي وحدتي نجاة. خيل الروم حفرت على طريق القلب خطى الناسك العجوز، بين رحلة الشرق وغواية الغرب حدجتني كونتيسا إسبانية بنظرة صليبية، لم يرتجف وثني ولم يلتقط بالسيارة، أصبغ ريش الهواء، أصف جثامين الطيور، أعد خطى القتلى، المدينة نتاج الطبيبة، اليافع في خضرته شجر مكسور الخاطر مصلوب السبب، كثيرة يد الذكرى، كثيرة ضللها الجحود، كثيرة بلا عرج متاهة المشاء، كثيرة النائم في السكون، الذاهب في الوجوم، الساكن في العدم. أمضي حرا من أساي، حرا من شفاهيتي، حرا مني ومن كلماتي، علتي آسرة، قلبي عليل والرؤى حاسرة، بلل أصاب الكون، سال قلب القاهرة، آخيت المسيح، مسني جنون ماصرة، ما كنت مشغولا، كانت جروحي نافرة، خبأت في كهف السماء منازلي، ومضيت أبحث تائها عن آخرة، الليل مصباح العمى والمؤمنون سماسرة. كثيرة الحكمة المهزوم تمشي على مهلي، سيحدثنا الرمل عن سيرة الرمل، سيحدثنا العنكبوت عن قوة النسيج وحكمة الهوان، ملك على تاج الأبد، هذا جنوني بلاد، وضيائي مصاب بالرمد، صادني النوم وأنا أحلم بالكمال، بإلهة إغريقية تحملني بعيدا عن إعصار إيجا، ترد لغاية الصبابة ولأمة الرشد. من علم الأرض الغزل؟ من ألبس التاريخ طاقية الإخفاء مبهوتا بالأزل؟ أكتب سيرة مفجوع في أرض لم تزل تمنح القلب دواء الضغينة ولا تعطي العدو مداد الخجل. من علم الأرض الغزل؟ لأقي بساتين العفونة وأقي جراحات العطب، شفني البوح ولا مكرني عاريا. يا بلادي، لست موسى الفرعونية ولست شعيبا، إنني أنثى الرجاء، ضيعتني أمي في سوق الصرافين، وحين عدت للشام
كانت سيناء محبوسة في قبضة الهكسوس. رجاء لا توقديني من هلوساتي، لا تدخليني دوار الأبجدية. ما قتلت أخناتون ولا سممت كليوبترا، ما بعت المسجد الأموي ولا زورت تاريخ بترا. أنقى من البياض كنت وكانت صروحي عامرة، قلب اشتعال الكلمات بتأثيث الحاضرة. عمرت خراب الكون وما بعت رفاقي ولا غازلت عاهرة، لكن المغول أفسد الناس حولي، فما عاد ينفعني اليقين ولا سورة التحرير. أطوي البلاد طيا، أطوي البلاد طيا، وأعود من نقطة فاسدة. Sì, grazie. Giusto due parole per introdurre la prima poesia. Questa è una poesia sulla mia nascita. E sul momento in cui sono uscito dal ventre di mia madre. E in quel momento forse i nostri sguardi si sono incrociati, ma non me lo ricordo. يمكن في اللحظة دي لما خرجت من بطنها نظراتنا تلاقت، بس أنا مش متذكر القصيدة دي يعني. لا. A mia madre. لوالدتي. Ti ho visto in faccia in quella stanza, io sporco di sangue e di muco, tu stravolta e curiosa. Ho tentato di dirti che non ero sicuro di voler restare fuori di te, ma le parole che avevo in testa nella mia bocca si impastavano male. Avevo appena imparato che tutta la vita sarebbe stata ipocrisia e paradosso. Ti avevo appena fatta soffrire, ti avevo fatta sanguinare, eppure ero io a piangere e tu a sorridermi. Ti ho visto in faccia in quella stanza mentre mi portavano via. C'era troppa confusione per dirti quanto io fossi felice di poter finalmente dare un viso al ventre che mi aveva ospitato. E più tardi con i miei colleghi si discuteva di reincarnazione, di eterno ritorno, dei cicli di Giovan Battista Vico. Ma non vedevo l'ora di rivederti e di conoscere il tuo uomo e vostro figlio, dei quali sentivo la voce ovattata e lontana. Ti ho visto in faccia in quella stanza e darei tutto quello che ho per ricordarmene. Secondo il danzo, no? Danzo, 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 danzo. Ok, no, la prossima. Metto lì. Because Italian people speak with hands and you don't. Okay. This is danzo. Danzo la danza dei geniali, sperando che tu mi dica qualcosa di nuovo. Danzo la danza dei perdenti e dei perduti, sapendo che i miei passi saranno vani. Danzo la danza dei ingegni felici, credendo che il mio sudore serva a qualcuno. Danzo la danza dei profittatori. E danzerò finché mi pagherai. E danzo, danzo, danzo per vincere la mia arroganza. Danzo, danzo, danzo. Il perché non ha importanza. Danzo la danza dei maledetti perché lo spleen m'arriva al torace. Danzo la danza dei presuntuosi perché anche tu lo sei se ti credi al mio livello. Danzo la danza dei disperati, mi sono allenato molto davanti a porte chiuse. Danzo la danza degli insofferenti. Ti puoi spostare un po' più là, per favore. E danzo, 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 fino a che resterò in piedi, e danzo, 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 perché sei tu che me lo chiedi. Grazie. E thank you for him. Salve. That is a... Ok, for la terza, sì, se mi puoi... Ah. Questa terza, sì,
La terza poesia è sulla guerra. Il cosiddetto del terzo è nel harus. Il presentatore prima parlava di violenza della poesia come strumento di pace. اللي كان بيقدم شويه كان بيتكلم عن الحرب وعن ان القصيده والشعر ممكن تبقى طريقه للسلام لتحقيق السلام. Perché la violenza inizia quando finiscono le parole. لان العنف بيبتدي لما بينتهي الكلام او بيتوقف قدره الكلام عن الحل. E la poesia arricchendo il linguaggio può veramente tenere lontana la violenza. والقصيده بانها تسري الكلمات بتغني الكلمات ممكن تبعد العنف. E questa è una poesia su sulla guerra tra la luce e la tenebra. وهي القصيدة دي عن حرب ما بين الضوء والظلمات. Tra la luce della cultura, dell'arte, della condivisione dei saperi. نور الثقافة والعلم ومشاركة المعلومات والمعرفة. E il buio e le tenebre della indifferenza verso gli altri e dell'ignoranza. وظلمة الجهل وعدم الاهتمام واللامبالاة ناحية الآخرين. E si titola La marcia dell'ombra. وهي عنوانها مشية الظل. Stanno cadendo corde dal cielo e generi di catene ti danzano attorno. È un mondo di noli da sciogliere al buio, tra un lampo e l'altro di fosforo e grida. È un pettine che si incastra dentro chiome che non pensano, è ombra, ombra, è un battito di ciglia ancora. Ombra, ombra, è un battito di ciglia ancora. Mi guardo attorno e vedo dei muri. Persino il mio specchio è diventato un muro. Sui tuoi seni è cresciuta una pelle di muro. Il mio cuore, i miei sensi, reincarnati in muri. E continuano a piovere preghiere e bestemmie che evaporano appena tocca la sabbia. E continuano a strisciare in un silenzio velenoso avverbi, aggettivi, parole senza suono e ombra, ombra, è un battito di ciglia ancora. Ombra, ombra, è un battito di ciglia ancora. Del sole vedo solo il suo riflesso nelle pozze ridescenti di acqua piovana. Della luna indovino la sua presenza nel buio, dal lontano abbaiare dei cani legati. La mia pace non è la mancanza di guerra. La mia pace è l'assenza del concetto di guerra. La mia pace non è la mancanza di guerra. La mia pace è l'assenza del concetto di guerra. E non ombra, ombra, ma un battito di ciglia ancora. Ombra, ombra, è un battito di ciglia ancora. Om, om. Ok, questa è Sono, I am. No, yes, but in Arabic. Akun. Akun. Ok, Sono. Sono l'apostolo lasciato fuori dall'ultima cena. Sono il garibaldino arrivato troppo tardi allo scoglio di quarto. Sono il messia di una religione in cui nessuno crede. Io sono l'escluso, l'outsider, il maledetto che non cede. Sono il protagonista che muore nella prima pagina. Sono il gatto guercio che nessuna vecchia vuol carezzare. Sono la bestia idrofoba che morde la mano tesa per pietà. Io sono l'escluso, l'outsider, il maledetto senza età. Sono l'onda anomala che porta via asciugamani e radioline. Sono il malinteso che fa litigare. Sono il diavolo che ha schivato il calamaio di Lutero. Sono la pellicola che si strappa sul più bello. Io sono l'escluso, l'outsider, un chiodo nel cervello. Sono la pallina del flipper che cade un punto prima del record. Sono l'autorete all'ultimo secondo. Sono il bimbo che ghigna contro le sberle della madre. Sono la paura dell'erba che sta per essere falciata. Io sono l'escluso, l'outsider, questa pagina strappata. أمل أن يصل الفوجية.
شتائيون نحن وأنت شاب. شتائيون نحن وأنت شاب. ونهريون جبهتنا الجبال. وشرقيون رحالون غربا. جنوبيون وجهتنا الشمال. أشداء على وجع الليالي بما يكفي ليجرحنا الخيال. ومرتفعون مئذنة تصلي إذا التفت على العنق الحبال. تدللنا على الدنيا كثيرا فأفسدها وأصلحنا الدلال. شتائيون نحن شتائيون نحن وأنت شال. ونهريون جبهتنا الجبال. وشرقيون رحالون غربا. جنوبيون وجهتنا الشمال. ومرتفعون مئذنة تصلي إذا التفت على العنق الحبال. أشداء على وجع الليالي بما يكفي ليجرحنا الخيال. تدللنا على الدنيا كثيرا فأفسدها وأصلحنا الدلال. تدللنا على الدنيا كثيرا فأفسدها وأصلحنا الدلال. ونشهد أن بعض الظن أنثى تقبلنا وقبلتها اغتيال. ونشهد أن بعض الظن أنثى تقبلنا وقبلتنا اغتيال. ولم نصرخ سوى الضحكات منها. فضحكتنا ودمعتنا حلال. بخير نحن ما زلنا بخير. أنا يافا وأنت البرتقال. بخير نحن ما زلنا بخير. أنا يافا وأنت البرتقال. ويحمل عبء هذا العمر عني فتى بالثانوية ما يزال. نحب كما نموت بلا اعتذار كأن الحب والموت احتفال. نحب كما نموت بلا اعتذار كأن الحب والموت احتفال. ككهل مر بالعشرين سهوا وقاتل حيث لا يجدي القتال. رأى ما قد رأى كانوا ظلالا على الطرقات بعد الشمس زال. فلا تذهب إلى شك بعيد أكيد أنت والدنيا احتمال. ككهل مر بالعشرين سهوا وقاتل حيث لا يجدي القتال. رأى ما قد رأى كانوا ظلالا على الطرقات بعد الشمس زالوا. فلا تذهب إلى شك بعيد أكيد أنت والدنيا احتمال. تقاسمنا الطريق معا صغارا بحب لا يؤرقه اكتهال. ولم يكبر معي إلا حنيني وطفلايا الحقيقة والجمال. بخير نحن ما زلنا بخير. أنا يافا وأنت البرتقال. الكافورة فين علي الشلال؟ كما يقرأ النيل صمت القرى. كما يقرأ النيل صمت القرى. تعلمت أن أكتب الأخضر. تعلمت أن أعذر الراحلين ولا أكره الحب أن يكفر. وأن أعبر النهر لو قال لي كتاب الجبرتي لم تعبر. لمن هذه الأرض يا صاحبي؟
لمن خرب الأرض أم عمر. أنا جائع القلب يا سيدي، إلى الحب جوع أسود الشر. أنا جائع القلب يا سيدي، إلى الحب جوع أسود الشرى. أقيم الوليمة بين الضلوع وأوقد في القلب نار القرى. أنا من يودع حي الحسين ويستودع المسك والعنبر. خذني معي، أنا الحب والحب لا يشترى. وقبل شفاهي كما لم يذق يتيمان من قبلنا السكر. تقول الجميلة خذني معي، أنا الحب والحب لا يشترى. وقبل شفاهي كما لم يذق يتيمان من قبلنا السكر. أقول لعينيك قبل الوداع خذيني بعينيك حتى أرى. فلو لم أكن منك فيك إليك لألقيت بؤس الثرى بالثرى. سلام لعينيك حتى اللقاء، سلام على الدمع أنى جرى. سلام على مصر أم البلاد، على أخت مكة أم الفرس. سلام لعينيك حتى اللقاء، سلام على الدمع أنى جرى. سلام على مصر أم البلاد، على أخت مكة أم القرى. كأن المكان يعيد الزمان، كأن الخطى ترجع القهقرى. أرى البيت والأهل والأصدقاء، أرى لمبة الجاز والدفترة. وكافورة في الفناء الوسيع لطفل وأحلامه في الذرى. نداءات بائع غزل البنات أدالت من الصوت حتى اهترى. وكافورة في الفناء الوسيع لطفل وأحلامه في الذرى. نداءات بائع غزل البنات أدالت من الصوت حتى اهترى. على دقة الجرس المدرسي بكى شاعر يصعد المنبر. على دقة الجرس المدرسي بكى شاعر يصعد المنبر. تلفت، كان الصبي الصغير يكابد في لحظة أعصرة. تعجل تجريب موس الحلاقة في زقنه قبل أن يكبر. تلفت، كان الصبي الصغير يكابد في لحظة أعصرة. تعجل تجريب موس الحلاقة في ذقنه قبل أن يكبر. زجاج يرانا كهذا الزجاج، ولكنه لم يكن مبصرا. رأى مصر من شرفة الطائرات، ولا يملك القلب مستعبرا. رأى البنت ترمي ببستانها، ومن يومها لم يزل أحمر. تذكر من الآن، فالذكريات عدوك إن قلت لن أذكرا. وعلم فؤادك علم الحنين بلا غصة من أسم مفترى. وخذ حصة الساهرين جميعا لعلك تعرف طعم الكرى. فمن غربت قبلك الأنبياء ستنفي غدا شاعرا أسمرا. فلا تصبر الآن عن حبها، غدا سوف تحتاج أن تصبر. القصيدة الأخيرة هي القصيدة ألقيتها من أسبوعين ثلاثة في نواكشوط لشنقيط. شنقيط هي عاصمة، هي موريتانيا القديمة. وفي القصيدة بعض الإشارات. يوبا ملك أمازيغي صحراوي تزوج كليوباترا سيليني 26 قبل الميلاد. وطبعا في بعض الإشارات الأخرى لن تغيب عن ثقافتكم يعني. فتحملوني في هذه القصيدة قليلا. يوبا. الماء والكلمات أول ذاكرة. الماء والكلمات
أول ذاكرة وهبت ليكتشف التراب عناصره. كلمات آدم في ابن آدم حررت روح ابن آدم أن تجر شرائره. أسماؤنا سبقت ترابا نادما للأرض وانتظرت لتولد طاهرة. لا تسرق اسمك من نبيذ سواك، إن الكرم في الكاسات يعرف عاصرة. لا تسرق اسمك من نبيذ سواك، إن الكرم في الكاسات يعرف عاصرة. رجل بداخله ازدحام شارد، رجل بداخله ازدحام شارد، ما زال يركض والمحطة شاغرة. مر القطار به فألقى وردة بيضاء واحمرت لأهل القاهرة. اللافتات الباهتات توردت عشقا ومرت 15 قاطرة من يومها، والعطر يشهق غامرا ليل المدينة في تمام العاشرة. من يومها والعطر يشهق غامرا ليل المدينة في تمام العاشرة، وأنا وسر الماء في كينونتي وخطايا في سيرورتينا قاصرة، طفل ويغفو تحت شال رتيبة أمي وتوقظ الصلاة الحارة. وجدت لا تمام، هذا أحسن، خليك هنا بس. طفل ويغفو تحت شال رتيبة أمي وتوقظه الصلاة الحاضرة. وجد الزمان ابن السبيل مقرفصا يحكي لأطفال المكان نواذرا، أهداه ريشته وصخرة عمره لتكون رسمته الوحيدة باهرة. مزمر شوقي بالبصير صائحا، ريم على القاع اتقيت محاجرا. سقط الخياليون من شرفاتهم، سقط الخياليون من شرفاتهم، والواقعية من جراب الشاع. أنا جعفرك. يلا سيرة صعبة. وأنا وسر الماء في كينونتي وخطايا في سيرورتينا قاصرة، طفل ويغفو تحت شال رتيبة أمي وتوقظه الصلاة الحاضرة. وجد الزمان ابن السبيل مقرفصا يحكي لأطفال المكان نوادرا، أهداه ريشته وصخرة عمره لتكون رسمته الوحيدة باهرة. مضمر شوقي بالبصير صائحا، ريم على القاع اتقيت محاجرا. والحسن أخطر ما يكون مسالما كالظبي يصطاد الليوث الكاسرة. في حافة الجبل المكلل بالرؤى حشد الخيال أسوده وجآزرة. الغيم أقرب ما يكون إلى يد، والسفح قوته المخيفة فاغرة. سقط الخياليون من شرفاتهم، والواقعية من جراب الساحرة. والشعر جبار، إذا أغضبته ما بين قافيتي يشنق شعر. سقط الخياليون من شرفاتهم، والواقعية من جراب الساحرة. والشعر جبار، إذا أغضبته ما بين قافيتين يشنق شاعرا. جئنا بياضا من عمامة جدنا الأعلى تؤدبنا عصاه الناهرة. نبراتنا السمراء بياض ضمادة بالشعر مستها الجراح الهادرة. قل للبهاء زهير لم يتجبر الطيف النوم على العيون الساهرة. الليل ليس بكافر يا صاحبي ما لم تكن عين الظهيرة كافرة. قل للبهاء زهير
لم يتجبر الطيف النوم على الجفون الساهرة. الليل ليس بكافر يا صاحبي ما لم تكن عين الظهيرة كافرة. رسم الفراهيدي دائرة الرؤى وعبر مثل الفهم قوس الدائرة. رسم الفراهيدي دائرة الرؤى وعبرت مثل البهر قوس الدائرة. سيجيء من أقصى المدينة شاعر يسعى تتوجه القواب السائرة. سيضيء ذاكرتين قبل بداوة البدوي قبل بزوغ أول حاضرة. أقبلت من وادي الملوك وفي يدي قلم يحب الأنبياء دفاتر. الملوك وفي يدي قلم يحب الأنبياء دفاتر. عراب آلاف السنين كأنما حفظ الزمان لأزهريه ذخائر. وأنا هنا تلميذ وادي عبقر يلقي قصيدته لحج عبقر. وأنا هنا تلميذ وادي عبقر يلقي قصيدته لحشد عباقرة. لا زهو لي بيد تخلد ما ترى وترى أناملها النحيلة عابرة. هذا الشتاء العبقري أذاقني في ليله القمري لفح الهاجرة. أتعلم الفصحى لأول مرة من طيبة امرأة بعين ماكرة. شأن انطوائي يضيف أمة في صوته الشعبي دون مؤامرة. شنقيط حواء المحيط تجردت للأطلسي فدوخته الخاصرة. شنقيط حواء المحيط تجردت للأطلسي فدوخته الخاصرة. متلبكا بالراء في أسرارها كتلبك المظلام بين أشاعي. متلبكاً بالرأي في أسرارها كتلبك المظلام بين أشاعر. أترى التقينا في مجاز مرسل عبر المسلة في النقوش الغائرة. حين التقى بلدان في أسطورة سمراء تهزم كبرياء قياصرة. لكأن شوق الأرض يرفع للسماء هرماً يخلد للقاء مآثرة. يا أنت هل أحببتني في شاعر من صوتي الماضي يشكل حاضرة. أنا جوت سهوا من بنادق قاتلي لوركا لتقتلني ابتسامة شاعر. أوصتك أمك لا تحبي شاعرا ما لم يحب فالاستعارة غادرة. أوصت أمك لا تحبي شاعرا ما لم يحب فالاستعارة غادرة. بلقيس بللها زجاج قبلنا فمشت على ماء التخيل حاسرة. نبتل إن همس المجاز بأذننا إن القصيدة يا بنية ماطرة. لا كل البنات بقلب أم خائف كل الأمومة قلب بنت حائرة. والبنت تعرف أول الحلم الذي سبق الحياة وليس تعرف آخره. والبنت تعرف أول الحلم الذي سبق الحياة وليس تعرف آخره. لم تدري غير فريدة كالو وحدها أنرى الغزالة أم دماء العاطفة. يبقى السؤال الأنثوي محاصرا في صمته بالهمهمات الساخرة. نحن الفصاميون حتى بسمة الحب الندية إن أطلت داعرة. من يخبر الأثرية أن حفائري حفظت سرائرها وخان سرائرة. أن التراب أقل رهبانية وأقل من شبق النهود الفائرة. أن الحياة على مسافة خطوة بعد المدائح والمرات الغابرة. لولا صدى سقط النصيف لأوغل النعمان في النسيان دون منابر. لولا صدى سقط النصيف لأوغل النعمان في النسيان دون منابر.
للآن تنطرنا الحياة، للآن تنطرنا الحياة، وما حلا إلا بملح الشعب خبز النادرة. نصف القصيدة للحياة ونصفها لي، هكذا نخفى ونحن الظاهرة. لا أحرم النثرية في الشعري من شرف الحياة، ولا أدين شعائر. سرقوا البراق الشاعري من الفتى، فرأى الملاك على جناح الطائر. سرقوا البراق الشاعري من الفتى، فرأى الملاك على جناح الطائر. ورأى ملاكين، التفت فقال لي هاروت: صفقتنا الجليلة خاسرة، لا أنبياء للجمال أرى عدا مرضى البصيرة، يدعون بصائر. يمضي المجازي الأخير لحائط المكة، تشيعه الحقيقة ساترة، والسهر ورديون في أسمالهم، جبلوا ملائكة بطين سماسرة. لا شيء يشبه أي شيء، خاننا التشبيه وانتصرت علينا الفاسرة. ما غرني أن القصيدة طفلة أهدى لها هذا الصبي سكاكرة. أنا كلما كذب المشيب صدقته، وبراءة الذكرى عقاب الذاكرة. مذ كنت أصغر من جراحي قال لي، وبراءة الذكرى عقاب الذاكرة. أنا يا ذهاقين القصيدة ساخن كرغيف أمي والمنابر فاترة. أنا يا ذهاقين القصيدة ساخن كرغيف أمي والمنابر فاترة. لا تعصب العينين رمز عدالة، فعدالة العميان دوما جائرة. نحتاج للتصفيق أحيانا. نحتاج للتصفيق أحيانا لكي نمشي على هذه الحواف الفاترة. لا تغلقوا باب القصيدة بعدنا، لا باب يغلق غير باب الآخر.